اهم شيء ما اكون عم بلهيك، لانه انا ما بحب الهي حدا. لا لا ابدا ما عم تلهيني، اصلا انا ما عندي شيء، جيت خلص كم شغله قبل ما يبلش الجد. كيف عم تروح وتجي هالايام؟ اشتريت سيارة بس بعد ما استلمتها. حلو، مبروك. واليوم كيف راجع؟ بالتاكسي مثل ما جيت. إذا بدك أنا اليوم راجع على البيت، فيني وصلك على طريقي؟ لا لا أنا ما بدي أعذبك. لا أي عذاب، يي ولو ما نحن جيران، بعدين أنت وين ساكن؟ ساكن فوقنا، باخدك معي على طريقي. طيب طيب ساعات بدك بنمشي. أنا ما عندي شيء، بدك فينا نمشي هلا. okay نمشي. يلا يلا. Bonsoir ندى. Bonsoir. كيفك؟ تمام. شو مسا؟ ليه تأخرتي لهالقد؟ كنا عم نجزر أنا ونور، كثير كثير تسلينا، يا ريت كنتي معنا. وين الأغراض؟ ييه نسيت. نور تجي معي على السوبر ماركت؟ خلص أنا بجيبهم بكرة. طيب هلا بتزعلي مني كيف نسيت، رح نروح بسرعة نجيبهم ونجي. خلص مسا، أنا بجيبهم بكرة. Bonne nuit. Bonne nuit ندى. شفت إنه ما بنشبه بعض.